مع انه ترى شوفي، كل واحد في شيء يميزه بهالمجال. بس يكون تعب عليه. اي. مو يكون شيء ما ما تعب تقلد عليه. احد، بتقلد احد ما راح تسوي شيء جديد بهالمجال. اليوم المنافسة انك شو تسوي شيء جديد، شو تطلع بشيء جديد. الجمهور ملول والرتم سريع. ايش تبي تسوي شيء جديد؟